وانت شنو وقع لك مع ماماك؟ شنو؟ تدينا عند الرجال تيزيدوا لينا. هي كديكم؟ واحد النهار داتنا واحد القهوة كبيرة، مشينا انا واختي، وعطاتها تما، عطاتها واحد العصير حمر وهي تشرب. شنو العصير الحمر؟ ما عرفت شنو هو، تزيد فيه السكر وهي تشربو. ضربتها مبغاش تشربو، هي تبقى تضربها بالعصا وهي تشرب. من شربت وهي تعيط لواحد الراجل. جا زاد ليها. كي دايرة هاد القهوة بنيتي؟ كي دايرة هاد القهوة؟ كبيرة، فيها الناس تيشطحوا عليها. رجاله وعيالات. رجاله وعيالات. كانت حنا هما كاع ما كيبغيو كاع يدخلوا ديك القهوة. تيجي الراجل اللي لاباس عليه عنده فلوس كيدور معاه وكيدخلنا. كيخليكم تدخلوا. وشنو كيديروا معاكم ملي كيدخلوكم تما؟ كيقول لنا تعلموا، تعلموا باش انا عييت، تقول لنا ماما، تقول لنا انا عييت، سيروا نتوما قولوا باش نتوما تعلموا تمشيو تخدموا عليا. سبحان الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وانت كانت كتعطيك الرجالة. هادشي. شحال من مرة؟ بزاف ديال المرات. فين هادشي هذا؟ فين؟ من بعد مرة في الدار ديالنا، وبعد مرة في شي دار أخرى. دخلتها للدار ديالكم؟ دخلوها. انت وقع لك هادشي ولا وقع لك؟ ما تسحبش علينا، تدينا بحال ماشي ولادة، تدينا عند الرجال تتكرفصوا علينا، وما يصلح لك يقولوا لا أم، ماشي أم هادي، عدوة. تدينا تتعاملنا بحال حنا ماشي ولادة، تدينا عند الرجال تتكرفصوا علينا، تيصوتونا، تتبقى تضحك تقول لهم صوتوهم صوتوهم زيدوا كملوا. تيجيبها ليا داك الشيء الحال. تيجيبها الحال. تتصور عمي وبابا وجداتي حداهم، تيديروا لهم سكوت زعما فايقا، تدير داك الشيء حوايج خايبة القدام، تبقى تقول لها تعلموا ربوك راه انا عييت خدموا عليا. واحد النهار بابا مسكين عيا فين دار فينا، البيبان كلها مسدودة في وجهنا. واحد النهار بابا كاع ما جا، بات في الكاميه، وهي جات قالت لي اجي، كنت انا عند ام الفوق، وهي تقول لي اجي وانا نهبط عندها. من هبطت سدت البيت، وخواتي كانوا كيتفرجوا في البيت عندنا بيت ديال التلفازه، ولا دخلت لي البيت ديال النعاس حنا بجوج. دخلتني انا بوحدي البيت ديال النعاس، وهذه دخلت وهي تقول لها سيري وخرجي، ما مشاتش خرجت، هي تسد البيت، وهي تقول لي قولي عمك اعتذر، ما بغيتش انا كاع نقولها، وهي تضربني بالعصا وهي تصوتنا وانا نقول لا صافي غنقولها. قلت علاش بغات تقول لك هكا؟ باش عمي يدخل الحال. وعمك ساكن معاكم ولا شنو؟ لا ساكن مع جداتي الفوق، وحنا ساكنين تحت. حنا ساكنين تحت، وباباكم ما كيكونش؟ بعد ما بابا. وعلاش كديكم هي لهاد الشيء هذا؟ كتقول شنو هاد الناس هاد علاش كديكم هي؟ باغانا نتعلمو نبقاو نديرو بحالها. وحتى هي كدير هاد الشيء معاهم؟ شنو شفتوها كدير؟ شنو بدات تشطح عريانة وبدات تشرب تتكيف. دايرة النقاب يا حسرة، يا حسرة. أنا دارت لي العملية لهنا، هما خوتي شافوا. شفتي. دارت لها عملية وحيدت لها واحد اللحم صغير، وهي تقول للدكتور قالت له أنا كاع ما بغيتها كاع تولد. هاد الناس اللي كديكم عندها هما النيت دائما اللي كديكم عندها، ولا كل مرة ناس في شكل؟ لا كل مرة ناس في شكل، شي ما عرف شي ما عرف شي لاباس عليه شي. دابا المحكمة حكمت بلي حنا نمشيو عندها، وحنا كاع ما باغيين نمشيو وما غاديش نمشيو. علاش؟ هي تدينا عند الرجال عاد نمشيو وعاد تتكرفص علينا. وانت ولديك انت معاهم؟ انت واخا دري؟ دارت واحد النهار، دارت لي الهكر، رزقت لي الشعر، جات واحد الطموبيل، لا حول ولا واحد قوة. الراجل، جات طموبيل سبحان الذي لا إله إلا هو. جات لدارهم، مشينا انا واختي ركبنا، مشينا كنا غادي، وقال عطاني هذاك الراجل عطاني 20 درهم باش نشري دانونو وبينو. مشيت شريت وهذا مسحت الماء لاكر وحيدت الشعر ورميت هذا الدانون. مشيت نجري نجري بقى هو حارس، قربت انا للطوبيس وريت ونا نجلس نستنى عاد نجي، هو يكسر على الطوموبيل هو يشدني. ودانا انا راه عندها راجل في الدار زاد ليا تما، هاي اختي شافت. هو زاد. وسمعتني بقى تنغوت تصوتني. ما شربتش الشراب خاطري، هو صوتني. واحد النهار حنا ضروري كنا تشرب الشراب. هادشي في قنيطرة؟ لا. فين؟ دار اخرى. في شي دار اخرى، ما عرفتيش فين، في قنيطرة ولا في شي بلاصة. ما عرفتش. آه.